العزيز ابن عبد الرحمن ابن فيصل ابن تركي آل سعود، مؤسس الدولة السعودية الثالثة. ولد رحمه الله عام 1876 للميلاد في الرياض. خرج مع والده الإمام عبد الرحمن ابن فيصل بعد سقوط الرياض وانتهاء الدولة السعودية الثانية. وفي عام 1902 للميلاد استعاد الملك عبد العزيز رحمه الله الرياض، ومنها انطلق لاستعادة حكم آبائه وأجداده الميامين وإرساء قواعد المملكة العربية السعودية وتوحيدها. وقد تم له ذلك بعد جهد وكفاح استمر 3 عقود.